النقطة اللي بعد كده اللي هنتكلم فيها كيفية انتقال هذا الفيروس. طبعا زي ما قلت لحضراتكم ان في وسائل كتير اللي بتنقل الفيروسات، بس فيروس الجلد العقدي بالذات في الوسيلة الفعالة والمؤثرة في انتقال الفيروس هو البعوض والناموس، لان هو زي ما قلت لحضراتكم البعوض والناموس بيمتص دم الحيوان المصاب، وبعد كده يروح على الحيوان السليم يمتص دمه، ويحصل اختلاط في دماء الحيوان المصاب بدماء الحيوان السليم، فينصاب الحيوان السليم. فطبعا هي ديت في الوسيلة الفعالة والمؤثرة في انتقال الفيروس من حيوان مصاب إلى حيوان سليم. تاني نقطة ال الاختلاط ما بين الحيوان المصاب والحيوان السليم، ده يعتبر برضو طرق نقل العدوى. لو احنا عندنا مثلا حيوان اتصاب داخل المزرعة عندنا او داخل الحظيرة، وانا معزلتوش وفضل في بين الحيوانات السليمة، طبعا نتيجة البراز بتاعه والرذاذ اللي بيخرج منه اثناء عملية الكحة او التنفس، والافرازات اللي بتنزل في الفم وفي من الفم على الغذاء وبتنزل في مية الشرب، ممكن تنقل طبعا الافرازات دي بتبقى فيها فيروس وبينزل في الغذاء وبينزل في المية، وممكن الحيوان السليم ياكل مكان الحيوان المصاب، فطبعا برضو الحيوان السليم هيتصاب بنفس الفيروس. فاحنا اول ما يتصاب عندنا حيوان لازم نعزله ونحطه بعيد ونتعامل معاه باهتمام، ونزود الرعاية وننظف المكان بتاعه باستمرار، ونخصص ليه ملابس، ونخصص ليه أدوات نحط فيها الأكل بتاعه والشرب بتاعه، وما نستعملهاش مع الحيوانات السليمة. فطبعا ديت طرق نقل العدوى من الحيوانات المصابة إلى الحيوانات السليمة. آخر نقطة طبعا هنتكلم فيها اللي هي الوقاية من هذا المرض، ودي طبعا تعتبر أهم نقطة، لأن احنا بنقول الوقاية خير من العلاج. احنا لما نتبع طرق الوقاية الحيوانات بتاعتنا مش هتتصاب، فيبقى الوقاية خير من العلاج. أول حاجة بشتغل عليها التحصين. بحصن الحيوان ضد هذا المرض اللي هو الجلد العقدي. وطبعا زي ما قلت لحضراتكم قبل كده كم مرة ان التحصينات ديت موجودة في الهيئة العامة للخدمات البيطرية، وموجودة في الوحدات البيطرية المنتشرة في المحافظات وفي المدن وفي القرى. اي تحصين للجلد العقدي او الوادي المتصدع او الحمى القلعية هنلاقيه في الوحدات البيطرية. فاول حاجة علشان خاطر نقي حيواناتنا من الإصابة بهذا المرض إن احنا بنحصن ضد هذا المرض. تاني حاجة بنتبع إجراءات الأمن الحيوي. أنا قلت لحضراتكم قبل كده إن في إجراءات أمن حيوي المفروض إن احنا بنتبعها علشان خاطر المزرعة بتاعتنا أو الحظيرة ما تتصابش بالفيروسات. وطبعا اتكلمنا عن كام وسيلة، منها الأماكن اللي احنا بنخصصها علشان خاطر نركن فيها السيارات اللي جاية بتتعامل معانا في المزرعة، ومنها ان احنا بن يعني بيبقى فيه لبس مخصص للعامل بتاع المزرعة بيدخل بيه على الحيوانات. بيبقى عندنا نوع من انواع المطهرات ولو حتى المطهر البسيط علشان خاطر نطهر بيه حوالين المزرعة، وبنحاول ان احنا نحافظ حوالين المزرعة ما يبقاش فيه تلوث او فيه قمامة، وبنحاول ان احنا نحط اسلاك على فتحات التهوية اللي هي الشبابيك علشان خاطر ما تسمحش بمرور القوارض وبمرور الناموس. برضو بنحاول ان احنا نقفل المكان بحيث ان الكلاب والقطط ما تنقلناش المرض من مكان مصاب لمكان سليم. كل دي تعتبر طرق ووسائل بحمي بيها مزرعتي واحمي بيها مكاني من الإصابة بأي نوع من أنواع الفيروسات. يبقى احنا لما بنتكلم على وقاية، رقم واحد بنتكلم على تحصين، رقم اتنين بنتكلم على إجراءات أمن حيوي. النقطة التانية في الوقاية إن احنا بنهتم بتغذية الحيوان اللي موجود عندنا. فاحنا بنغذي علشان خاطر يعني نحقق 3 أهداف.
الهدف الأولاني إن احنا بنغذي منه الحيوان، نرفع مناعة الحيوان علشان خاطر يقدر يقاوم أي إصابة بأي نوع من أنواع الأمراض. فاحنا لما نغذي الحيوان ونديله احتياجاته الغذائية والعناصر اللي بيحتاجها، بنرفع مناعة الحيوان، والمناعة ديت بتساعد الحيوان في إن هو يواجه أي مرض. النقطة التانية اللي بنستهدفها من خلال التغذية، إن احنا بنرفع كفاءة الحيوان التناسلية. والنقطة الثالثة إن احنا بنزود معدلات التحويل. لما بنغذي الحيوان كويس، بنزود معدلات تحويل اللحم، وبنرفع كفاءة الحيوان الإنتاجية. لو كان بينتج لبن بيزيد اللبن بتاعه، ولو كان بينتج لحم بيزيد نسب التحويل بتاعته. هو ده الهدف من التغذية الصحية والتغذية السليمة والتغذية المتزنة. والنقطة الثالثة في الوقاية، إن احنا ما نعملش ضغط على الحيوان، ونحاول نوفر للحيوان سبل الراحة، بحيث إن احنا نعيشه في مكان نظيف، المكان التهوية بتاعته تكون كويسة، الأرضيات بتاعته ما تكونش مرطبة زيادة عن اللازم، وبرضو الأسقف بتاعته تكون محكمة، علشان خاطر برضو ما تسمحش بدخول حشرات أو قوارض إلى المكان. والعدد اللي موجود داخل الحظيرة يتناسب مع المساحة، ما يبقاش عندي المساحة صغيرة وحاطط فيها أعداد وكميات كبيرة. فديت كلها تعتبر طرق وقاية بفعلها وأطبقها على أرض الواقع، بحيث إن أنا أحمي وأقي حيواناتي من الإصابة بأي مرض من الأمراض. وفي نهاية الفيديو بشكر حضراتكم، ويسعدني ويشرفني متابعتكم. أهلا وسهلا بحضراتكم.